Okay guys، احنا اليوم ايش بدنا نسوي عليا؟ يعني احنا هلا عندنا YouTube channel، فلازم نحكي احنا ايش بدنا نحكي لل audience تاعتنا، ايش بدنا نعمل. حجر ورقة. هلا احنا رح نلعب حجر ورقة مقص، بعد نلعب حجر ورقة مقص انا وعالية. High five. Okay ايوه، هلا احنا بدنا نلعب حجر ورقة مقص وبعدين نلعب ايش اسمها هاي؟ تزقيف. Okay يلا ماشي، نحطها بالتليفون هيك. يلا نقدر نرفع الكرسي؟ ايه. لا شوي. اخ وين يعني عليا صغير، يعني هي لازم تكون طويلة عشان تقدر تبين بالفيديو، بس مش مشكلة. بيتزا. يلا حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. فزتك. يلا 1-0. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. فزتك. هاي 2-0. يلا حجر ورقة مقص، يلا حجر، يلا حجر، يلا حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. فزتك 3-0. يلا روحي bye bye. فزتك خلص، انا فزتك 3-0. هاي يلا okay، شوف اللي فز. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هاي ديما childhood ورا. يلا مرة ثانية، مرة ثانية حجر ورقة مقص، واللي بيفوز okay هو بنقي شو بده يعمل اليوم. Okay. ماشي يلا، اللي بيفوز بيني وبين عليا هو بالكاميرا هو هيك مشان عليا تبين. لا. اوه عالية، عالية time. Okay يلا هلا اللي بفوز بالحجر ورقة مقص هو بنقي الطلعة. Okay يلا جهزي حالك، جهزي ايديكي. يلا حجرة، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. 3 3 3. يلا حجر ورقة مقص. يلا ضايل واحدة، إذا تفوز هاي الواحدة خلاص انت بتقرر. يلا الله اخر واحدة، يلا حجر ورقة مقص. يلا يلا ضايل واحدة. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. خسرت. لا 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 خلص خسرت. هلا انت بدك تقرري. يلا احكي لل audience شو بده يكون القرار تاعك اليوم، شو بدك تسوي؟ نعمل سلايم و لا نعمل slime. Oh my God. نعمل سلايم وننط على رعد وديما وناخذ تليفون ديما ورعد كمان، ورح نتزنق على ديما ورعد كمان، ورح ايش؟ رح نوسخ البيت. لا خالته سوسن هلا بعدين بتقتلنا، بس تعرف انه نوسخ البيت. Okay ماشي، يعني اول شيء نعمل سلايم وبعدين نطلع مع بعض نلعب ونلعب ونعمل split. ايش؟ Split؟ انا نسيت اعمل split. يلا انت بتعلميني مش مشكلة، هلا عليا راح تعلمنا كيف تسوي split. Okay يلا see you لما نعمل Peace. Peace. Okay راح تشوفوا ايش راح نسوي وعلي قررت اليوم. ويلا okay يلا احكي لهم bye bye. بتشوفونا ايش راح نسوي. Okay عشان نصور style. شو عاملة؟ بس ديما علي حكت لها تتزانق علينا، شو رأيك؟ الليلة. يلا. هاي تشادها. هاي ايش اسمها هاي؟ هاي لازم تفوت انا وياك جوا. انا فايت جوا. اوف. Wow. الله، لا لا لا. يلا نشوف القطار. ايوه الموقفي. اوف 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 اوف. Wow. ايوه. يلا. ايوه يلا الحق. ايوه الحق. راح جاب عيلته. يا أخو. بعد ما عملنا القعدة الحلوة هاي، عليا شو عم تساوي؟ يلا عليا شو عم تساوي؟ يلا ولك مش حكينا بدنا نعمل vlog انا وياكي؟ يلا يلا خلينا نصور عليها. ها علوش عم بدها تعملنا مخدة ولا فستان اللعبة. ايه العب يا معلم، بدها تعمله باللون ال purple وال blue. المهم استضافتنا اليوم آية عندها بالفيلا، طبعا قصر يعني ما شاء الله على البحر. علي انت وين كاينة؟ بميامي. تعال تعال ورجيهم شعراتك بسرعة، يلا لف هيك. Wow. جديدة.